السلام عليكم ورحمة الله، أهلا وسهلا بالأصدقاء. لا نقدم لكم هذا الفيديو حول مشروع خاص بالطاقة المجددة والطاقة النظيفة بإقليم الداخلة. هذا المشروع من طرف شركة بريطانية أوبلين جروب، وهذا المشروع كيساوي مئات مليار، وهذا المشروع فيه 500,000 منصب شغل. وانا غادي نخليكم طالعوا على كل مشروع، هو ما يناهز 20 مشروع، كل مشروع شحال كيساوي من المليار، وكل مشروع شحال كيستحمل ديال اليد العاملة ديال المناصب الشغل. المجموع هو 500,000 منصب شغل، والمجموع ديال المليارات ديال كل مشروع يساوي في المجموع مئات مليار دولار. وهذا مشروع راه ماشي سهل. غنخليكم بعد تطالعوا بالقراءة على شحال من مشروع وكل مشروع شحال كاين ديال المليارات، وكل مشروع شحال كيستحمل من منصب شغل. ومن بعد غنوريكم الفيديو ب les plans ديالو وبالصور والكهرباء كيفاش غادا تكون. نخليكم مع المشروع كيفاش بعدا تقراو وتعرفوا كل مشروع اش كيساوي. وهذا مصنع لتوليد الهيدروجين الأخضر يقدر ب4.4 مليار دولار، ويستحمل 250 منصب شغل. وإقامة محطات تحلية مياه البحر. ومعمل لتصنيع الزجاج، ومعمل لإنتاج بطاريات الليثيوم. وهذا مجلس جماعة الداخلة يثمن الموقف الإسرائيلي ويرحب بافتتاح قنصلية تل أبيب بالداخلة. هاد الجماعة محظوظة. وهذا هو المشروع، وهذا هو الفيديو اللي قلت لكم غنقدم لكم باش تعرفوا هذا المشروع الحجم ديالو قداش. هذا المشروع كيحتوي 20 مشروع، كل مشروع على حدة كيساوي المجموع مئات مليار دولار. وهذا المشروع ديال الطاقة خوتي المغاربة اللي يكون في علمكم راه ماشي خاص بالطاقة لمدينة الداخلة، مدينة الداخلة راه عندها الطاقة الكافية. هذا المشروع هو خاص لغاية في نفس يعقوب. كما كتعلموا أكثر من 126 ألف كيلومتر مربع بسواحل الداخلة والقويرة وبوجدور والعيون، كلها آبار ديال الغاز والبترول، ناهيك على جبل التروبيك. هذا المشروع راه خاص بمشاريع في البحر، وكتعرفوا جبل التروبيك وما أدراك ما جبل التروبيك، كيتوفر على مادات نادرة في العالم كمادة الليثيوم ومادة الكوبال ومادة التريليوم ومادة النيكل وعدد من المادات نادرة في العالم. وهذا جبل التروبيك اللي غادي يبدا يصنع أكثر من 100,070,000 كيلومتر سيارة كهربائية. وهذا هو المشروع، يعني راه ماشي بالسهل، راه مئات مليار دولار و20 مشروع فيها مشاريع ديال الهيدروجين الأخضر وفيها عدة مشاريع كلها خاصة كما قلنا 126 ألف كيلومتر مربع بسواحل الداخلة وبوجدور والعيون وسواحل القويرة، كلها آبار ديال الغاز والبترول، ناهيك على جبل التروبيك وما أدراك ما جبل التروبيك. يعني مازال غادي يجيو شركات اللي غيعملوا مشاريع أخرى ديال أمريكا وديال إسرائيل، وأنتم غادي تشوفوا والأيام أمامنا. وهذا واحد الكابل ديال الطاقة الريحية ماشي من أخفنير قرب الطرفية إلى بريطانيا. هذا الكابل كيزود ما يناهز 7000 منزل بالكهرباء النظيفة في بريطانيا، وهذا فضل من الله. تحياتي للمغاربة، وما تنسوش ال like وال partage إلى جات على خاطركم. عاش المغرب.